راك واعرين. طلع ريل باب محلول. طلع طلع طلع. بالنسبة للدراري اللي كيسولوني على بوفردي كيبقى وفين وصلت الحالة النفسية ديالو، حيت كنشدو واحد الاكتئاب مؤقت شي سيمانه بحال ما دابا الحمد لله هو راه بخير. شوف لينا بوفردي، شوف الكاميرا عشير. المهم الحالة النفسية ديالو راه كلشي على ما يرام الحمد لله بخير. الجناحات ديالو الداري ها هو رجيب كيخلف فيهم، ها هو رجيين في اي لحظة يقدر يهرب، يقدر يدير شي لقطة، يقدر ريح وكون راجل. ماشي الدراري الجنيوحات ديالو راه بخير، تما الجيب فيهم الخلفة ان شاء الله. واول تجربه غتكون من غيكبر الجنيوحات ديالو هي انني غنطلقو في الهواء الطلق، وديك الساعة غنعرفو واش بوفردي رجل ولا كاجول. كان رجل غنتهلا فيه في البيان، كبر لي على الانثى ديالو وغن نحاول نقص من الوقت ديالي ونزيدو ليه هو، فهمتي؟ حتى هو كيحتاج وقيته الدراري، راه نتوما عارفين، فهمتي؟ اكثر من الدري الصغير. يا واش نشوف لكم الوجه ديالها. طلع طلع طلع. ها هو الدراري الشيخ الا ولف عندي الدراري راه غيبقى عايش معايا ان شاء الله مدى الحياة، تنموت انا ولا يموت هو. هرب خليه الله يسهل عليه. لا رشقت لي ديك الساعة من بعد غندبر هذاك العقاب داك الكبير، والله حتى نجيبو بالله. هنا ورد ريح، هاي بلاصة، هاي ريح plan غنولفو هنا الدراري وغيبقى يريحنا ديما، يولي ال coin ديالو هو ريح اصاحبي. راك واعرين. طلع ريل باب محلول. ريح ورد هادشي راه تخاصم معاه. اش ما شافو فرد ما عرفتش كاع. ايوا ريح صافي شاف. ها هو الدراري راه الشوق كما كتشوفوا معنا الدراري بوفردي راه في حاله قلت لكم الصحة جيدة، كلشي على ما يرام الحمد لله. واش بان لكم الدراري واللي بان معايا في الفيديو؟ واش هنايا حطوا فوق بابا نويل ولا نحيد بابا نويل ونجيب الخابيه ديالو ونجيب التشويشيه اللي كيريح عليها ونحطو فوق؟ اش بان لكم الدراري؟ ها هو السبع تبارك الله، صغيور ومطيور.